اخ محمد من معسكر البرج، كل عام وانتم بخير. عيد مبارك للشعب الجزائري، الامة المسلمة ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير. عندنا العيد هنا في بريطانيا عادي، يعني بشكل كما البلاد المسلمة. كل واحد يحتفل بطريقته. احنا ان شاء الله نتلاقاو مع الناس من كل انحاء الوطن، كل انحاء المعمورة المسلمة، نحتفلوا احتفال بسيط يوم العيد. البرنامج هو نجيبوا الاهل، النساء مع النساء، والاولاد يلعبوا مع الاولاد، والاباء يحضروا العاب ومأكولات، وان شاء الله ربي يتقبل منا الاضحية ويتقبل منا العيد، والامه تكون على ما خير من راهي دروك ان شاء الله، حسنات مقبولة وذنوب مغفوره، وكل عام وانتم بخير. واش نقولوا الحجاج تاعنا؟ ان شاء الله يحجوا بخير، حج مبرور، ذنب مغفور، سعي مشكور، وعوده سليمة ان شاء الله للوطن، وكل واحد يروح لبلاده، وان شاء الله ما ينساوناش بالدعاء، وكل عام وانتم بخير. واش نقول لهم الناس معسكر؟ ناس معسكر، vive l'Algérie. تحيا معسكر، تحيا الفلاحة.